pharmacists! Welcome to the Pharmacist Show with Mariam. Pharmacy style. نبداو لا سيري تاعنا اللي راح نديرو فيها دي كونساي دو كونطوار. وليبيزود الاولى خممت بزاف لي سوجي اللي راح نديرهم concernant les médicaments, les conseils et tout, mais من بعد قلت نو لازمنا نبداو بلا بروميير ايتاب اللي راح تواجهنا في لوفيسين اللي هي l'accueil du patient ou du client en officine. Donc لازم يكون عندنا un code de communication مع هذاك le patient باش يحس روحو à l'aise pour lui rassurer باش موراها يتقبل لي كونساي تاعنا وراح يفهم واش راح نفهموه في دواه اتسيتيرا. داكوغ دونك رايحين نبداو عندنا 4 كونسيبت اللي راح نهضروا عليهم اليوم. نبداو بلو بروميير اللي هو لو نون فيربال. لو نون فيربال ولا لغه الجسد. دونك لو باسيون هذاك قبل ما تهضر معاه ديجا قبل ما تقول له حتى كلمه راح يشوف لغه الجسد تاعك وهي اللي راح تعطي له لا بروميير امبرسيون هذيك. Donc il faut essayer de faire une bonne première impression parce que maintenant la chance deux fois ان نديرو une bonne impression. Donc نبداو لو نون فيربال. الحاجه الاولى والمهمه فيه هو لو sourire. Il faut être souriant, il faut connaître كيفاش نتبسموا في وجه الناس. D'accord? Il y a un proverbe chinois اللي يقول A man without a smiling face should not open a shop. معناتها الراجل اللي ما يعرفش كيفاش يتبسم ما يفتحش محل. D'accord? Donc le sourire ماهوش راح يدي منا un grand effort. نعم كي تكون مشغول مع notre patient راك مشغول غير كي يدخل هذاك لو باسيون لوتر باسيون ولا لوتر كليون من الباب ديجا تخزر فيه وتتبسم. دونك ماهيش راح تدي من وقتك بزاف ولا من جهدك بزاف. ايماجين انت تدخل المحل ولا تدخل انفورماسيون وتلقاه يخزر فيك هكا شغلك ما درت له. داكوغ على بالي بلي اون فان جورني سي با ايفيدون تكون عيان دي فوا الناس تتعب معاهم بزاف باش تعطيهم لو كونساي باش يتقبلوه ديجا. دونك على بالي ماشي سهله بصح نسيو نتبسموا. داكوغ هذه لا بروميير شوز. لا دوزيام شوز هي لو ريغار. لو ريغار تاعك راح يقول بزاف لهذاك لو باسيون. دونك ان ريغار فويون شغل راك خايف راك هارب يقول لك واش طبعوا لي ان انترن ولا ان ستاجير كيما يقولوا المرضى الناس في لوفيسين يجي يقول لك واش مدام بعثتي لي ان ستاجير يهضر معايا يشوفك هكا هيزيتون ولا برك. نو il faut avoir un regard franc et direct مع هذاك لو باسيون. داكوغ هذه لا بروميير شوز. لا دوزيام شوز لازم تبين له باللي you're interested باللي راك مهتم به. ماشي يدخل يلقاك مع ليكران تاع تليفون ولا ليكران دو فوتر اورديناتور اي جور ميم با ما تخزرش فيه وهو يقعد يستناك. هو يستنى وانت scrolling up. اوكي نو هذه سي ا بانير. Donc le regard franc et direct avec le patient. La troisième chose, les gestes. On doit éviter les gestes de fermeture comme par exemple les bras croisés. يقول لك راح يضرب معايا هذا. ولا les mains derrière le dos. الناس ما يحسوش روحهم en sécurité كي يشوفوا واحد يديه مور ظهره. D'accord? Par exemple, le doigt pointu. C'est agressif. Monsieur, ما جبتليش البارح لا كارت شيفا تاعك؟ D'accord. Donc, il faut éviter les gestes de fermeture ou نسيي ونكونوا les mains sur le comptoir. D'accord? Voilà, comme ça. Monsieur, comment puis-je vous aider? Comment puis-je vous être utile? D'accord?
Donc, les mains sur le comptoir avec un sourire. Bonjour, monsieur. Non, non, non. Ok. Donc, ça concerne le non-verbal. Le sourire, le regard et les gestes d'ouverture. Et non pas les gestes de fermeture. Hadi, en ce qui concerne le non-verbal. La deuxième chose, il y a les mots. Qui نهضروا مع le patient تاعنا. Il faut être disponible قبل ما تبدا تهضر معاه. داكور دخل من الباب هذاك لو باسيون تبسمت في وجهه كون سا خزرت فيه ensuite راك مشغول مع نوتر باسيون. ما لازمش تبدا تهضر معاه تقولوا نعم واش تحتاج وانت مازال ما كملتش مع هذا. Donc tu vas finir avec deux clients frustrés. هذا ما كملتلوش وهذا ماكش لاهي به. ما تلهاني بهذا ني بهذا. لازم تكمل مع لوتر باسيون تكمل معاه تفهمو تعطيلو لو كونساي تاعو ensuite تجوز لو دوزيام. داكوغ. حاجه واحده اخرى لازم نسيو نفهمو لي باسيون في لوفيس نتاعنا باللي لازم يخلو ان اسباس يستنى دالتو مور ما تكمل مع الباسيون الاول باش تهضر معاه. ماشي راك مع الباسيون الاول راك تفهم فيه لازم اون انتيميتي ما بينك وبين الباسيون وهو قاعد لك هكا ومدخل وجهه ويسمع واش راك تقول. داكوغ. دونك il faut l'interdire هادي تان. فوالا. دونك il faut être disponible. ensuite واش لازم نهضروا مع لو باسيون تقول له بونجور كيفاش نقدر نعاونك. السلام عليكم. صباح الخير الحاج. صباح الخير الحاجه. نعم واش تحتاجي اليوم كيفاش نقدر نعاونك. داكوغ. نسيو نيفيتيو عفايس كيما واش راك لاباس. سورتو الا ما تعرفش لو باسيون هذاك il va être like what you're creepy you know. دونك نسيو نكونو عندنا لونغاج سامبل ما نهضروش بزاف اي en même temps يكون لاكاي تاعنا personnalisé et positif. هذا en ce qui concerne les mots. mais يهمنا ثان كيفاش نقولوا هذوك لي مو. لو طون دو فوا نبرة الصوت تاعك مع لو باسيون هذاك. il faut y avoir une synchronisation. نعطيكم un exemple. لازم par exemple un patient اللي يهضر d'un ton hésitant هكا انت ماشي تعيط وكاع لي باسيون الاخرين يسمعوا وانت تعيط. نعطيكم un exemple على une situation pareille. par exemple تجيك une dame حشمه تهضر معاك بشويه عندها par exemple un médicament gynécologique تسقسيك عليه alors que نتيا ولا نتا كوم فارماسيان تبدا تقولها لا مدام ماشي هكاك تشربي هذا الدواء تاع هذا الدواء عطاه هي مسكينه راهي مشوكيه فيك وما تحسش روحها الاس وما تزيدش تولي لك جو te garantis. داكوغ. ولا ان باسيون لا اون باسيون واحده اخرى اون جينيرال الشيوخه ولا العجايز يجي يبدا يهضر معاك بصوت عالي. هاد البواطه ماشي اللي مد لي الميدسان لا ديرنيير فوا ماشي هي وانت تهضر معاه تقول مسيو لا ماشي. يقول لك خاف مني وراه غلط ليه في الدواء يديرها حكايه. دونك هاد البواطه ماشي هي اللي عطالي الطبيب المره اللي فاتت عطيتوني واحده اخرى هذه. لا الحاج دوك نفهمك هذا هو دواك ماشي. دونك لازم سينكرونيزاسيون جيستويل ماشي راح تضارب معاه مي اون سينكرونيزاسيون في لو طون دو فوا تاعك وتاع هذاك لو باسيون. داكوغ. كاين حاجه واحده اخرى هي لو سيلونس. كاين اون ريغل تقول بلي انت يكون عندك تهضر لو بورسونتاج تاع الهضره تاعك 10% و لو باسيون 90%. دونك il faut être à l'écoute. لازم تسمع له هذاك الباسيون. tu poses des questions. on pose des questions
اي نسمعوا لهذاك لو باسيون واش راح يفهمنا. دي فوا يحشم عند الميدسان ما يقولوش دي تروك الميدسان يقولهم لك انت يحس روحو بلوز اليز. دي جون جو سي با انا كاين بزاف ناس يحشم عند الميدسان ما يقولوش على عفايس ما يقولوش واش هو يشرب يجي خارج من عند الميدسان يخرج يقول لك نسيت نقول له هذيك. دونك يجي عندك يقولها لك ليك انت دي فوا هاد العفسه تكون غراف دي فوا ما يقدرش ميديكامون ما يقدرش يديه مع هذاك لو ميديكامون اللي عطالو الميدسان. دونك il faut être à l'écoute. D'accord. Et la dernière chose هادي هضرنا على لو نون فيربال لغه الجسد هضرنا على لي مو ا utiliser هضرنا على لو طون دو فوا. نجيو اللي نسميها لا كيستيون ميراكل اللي تكمل بها لا كونفرساسيون مع لو باسيون تاعك. دونك فوالا دوكا رانا سي بون اكوينا عطينا له ان كونساي اي تو وكملنا. دوكا راهو خارج هذاك المرض سي بون كملت معاه تسقسيه اسكو فهمت. كاين بزاف ناس انت تفهم فيه في الدواء هو يقول لك غير ايه كي يجي خارج يقول لك والله غير نسيت واش قال لي ما فهمتش فريمون. ولا يدي دواء لمرتو في الدار يقولها او كتب لك في لي بواط ما شفيتش واش قال لي. داكوغ. دونك انت لازم تقول له اسكو فهمت. كي يقول لك ايه فهمت تقول له فهمني واش فهمت. داكوغ. هكا تكون سور وضميرك مرتاح باللي سي بون راك عطيت له ان كونساي كامل لهذاك لو باسيون تاعك ولا لو كليون اكييتو تري بيان وقمت بدورك كوم ايطون ان فورماسيون. داكوغ. دركا راح نكملوا لا فيديو تاعنا ان شاء الله تكون فادتكم. راح نحط لكم في لا بار دانفو ولا راكو تشوف لا فيديو سور يوتيوب راح نحط لكم في لا بار دانفو اون فيديو تري انتريسونت اللي بزاف عاونتني في ديبي تاعي تاع اون فارماسيان فرونسيز اسمها فابيول موريدو. Donc c'est une consultante et formatrice de pharmacien. عندها une vidéo sur YouTube دايره فيها حاطه فيها هاد لي كونسيبت. عندها دي زوفراج نحطهم لكم تان en barre d'infos. Et ولا راكم تشوفوا في لا فيديو sur لا باج فيسبوك ما تنساوش تابونيو ديروا جيم لا فيديو تحطوا لي الكومونتير تاعكم على سبعه الفيدباك تاعكم. دوك نحط لكم لتحت لا باج فيسبوك لا شين يوتيوب. نخليكم دوكا باي باي فارماسي.